من كل شابو اختار لنا المنتخب اللي تتمنى تلاقي. نبداو بال chapeau numéro 4 اللي فيها نيجيريا اليوم، الجابون، المغرب، بنما، Corée du Sud والعربية السعوديه. ناقصه زوج équipe ات، شكون تختار؟ العربية السعوديه. العربية السعوديه. نعرفوه ويعرفنا، ومنتخب نعرفوه ويعرفنا واشقاء. كان حرمنا من الترشح، تذكرك 2-2. فتحي. عادي. حرام حرام حرام، كنا نتعداو ولينا نجريو على ال nul. chapeau 3 كوستاريكا، لا ما نلعبوش فيها. شابو 2 اسبانيا، سويسرا، l'Angleterre، كولومبيا، المكسيك والاوروغواي. ايطاليا وسويد، او سويد معناها ايطاليا و سويد، ماتش اليوم. ايطاليا. تخيل تلعب ضد المنتخب الايطالي. معناها عندنا تو السعودية وايطاليا. السعودية وايطاليا. قرعة نبيل، السعودية وإيطاليا. إيطاليا ترعش. الكبير. اسمع، وتصور القرعة تجي صحيحة مالك. وقت مسؤوليته سي يجيب لنا deuxième tour. ما احنا ما عندناش حدود في الحلم عاد، coupe du monde تولي demi-finale échec في ال coupe du monde. بريزيل. ارجنتين. روسيا. ارجنتين. خمسة من العباد المنتخبات الموجودة: بريزيل، روسيا، المانيا، برتغال، بلجيكا، بولونيا، فرنسا والارجنتين. ارجنتين. ارجنتين. نرجعوا معناها ليونيل ميسي. عاود انت. مع ميسي. معناها ارجنتين. ساعتيني في ال couloir اللي فيه ميسي، شنو باش تعمل غادي؟ هبط تانك باش تهبط شنو؟ وهو عنده couloir. صحيح، لا اللي théoriquement يلعب فيه بعد هو terrain كامل. ما عندوش. لا يجيب بلديه تونس يعملوا. علاش الارجنتين؟ الرجع منظر بواب. يلعب ربع ساعة ويخرج مضروب. معناها pour cette occasion اللي نسلم عليه برشا. علاش الارجنتين في المنتخبات هذم؟ بولونيا لا مثلا؟ خاطر بلجيكا. هاو باش نقول لك علاش، pour une simple raison، معناها راني ما باش نبداو نعرفوا ما اخترتش les équipes هذوما بالمستوى نتاعهم، خاطر نعرف احنا en tant que Tunisiens معناها فما برشا صغار peut-être ما حضروش مع الماتشوات، معناها نحضروا برشا psychologiquement ملاعبيتنا les grands matchs. نذكروا ماتشات هولندا، ماتش فرنسا، المانيا، ماتش السويد، المانيا، tout ce qu'on a vécu. معناها هولندا قبل ما تلعب لنا وقت اللي عملنا معاها 2-2، 4 mois après باش تلعب ال coupe du monde، coupe du monde 94، فهمت؟ ولا était classée 3 ولا 4 وقت، معناها la grande équipe. ها هي ما مقابلات وديه كيما كاس عالم. هي ولا مش هي، انا نعرف انه الملاعبي il va se donner beaucoup plus ولو c'est une compétition coupe du monde، mais اكثر تركيزه باش يكون اكثر، يعرف انه هذيك c'est le high level، معناها المستوى الكبير الكبير نتاع ال football. وقت تحطوا ميسي قدامه هو كي يكون يعطي 200% باش يولي يعطي 400.